وانا صار لي شهرين مخطوبة وضايجة. شنو من صبر وقلب عندك حبي، الله يعينك. ترى ما بقى شي بالدنيا، حتموتون والله. سابقا كنت الرقم وفي بس تعرف تخون طبعك هذا ما اقدر اغيره. صاحبتك عمر بس انت جبار، شفت شرك ابد ما شفت خيرك. حاليا جاي نصور، صورنا لكم reels يخبل. المصور مبدع حياتي ست مريم ذهب. تعبتيني الله حياتي، ما قصرت عمري ذهب. اخي والله النسوان يدقني بالقران، يعني ما ادري شو يريدن. ستي لابسه كعب وطالعه. تنزعي ليش؟ ليش نزعتي الكعب؟ هو الكعب مالتك بس كعب، حتى مو كعب يعني ما بي هذا طاق مكسور شنو؟ لا هو هيك صدق كذب. مريم فشلتينا قدام. أنا بعدك أبو حق، أنا كلش عاجبني أسبح. يلا بس قبل يومين سبحت ملح. يعني أنت تسبح okay ما يطب مي بحلقك، بس ملوحة. فهسه مو ما أدري أسبح لا ما أعرف. ما جاي أصدق يا حبيبي ثاني وتفارقنا الايام، والحال يمشي يا حبيبي بس جيب عينك تقدر تنام. افتقدك اني والهم قلاني، حسيت حتى طول الثواني. افتقدك اني بلادي، حسيت حتى طول الثواني. ماخذ غرامك مني غالي، وبكيفك احساسي تحكم. انت الوحيد الشاغل حالي، وشي ما اقدر اتخيلك جاي وتسولف وياي واقطع كلامك وابوسك. اتخيلك جاي وتسولف وياي واقطع كلامك وابوسك. اريدك بس تهمها واعرف شنو كلمة اريدك. سويلي قطرة دم وخدني، عيشني للموت بوريدك. قلبي يعلس انتظرني اجي اراك. Thank you.